شباب هسه نجي لحل المثال الاول. المثال الاول شيء يقول لي ديزاين ذا كاباسيتي اوف اير كونديشن لبيت، يقول لك ايش قد بيه اشخاص 6 اشخاص، وبعد بيه معلومات هنا اضافيه يعني هسه لازم نعرفهن وحده. زين هسه المطلب الاساسي اللي هو شنو؟ ديزاين ذا كاباسيتي اوف اير كونديشن، اللي هو لازم اعرف الاير كونديشن السعه التصميميه مال المكيف لهذا البيت، فلازم اعرف ايش قد قيمتها من خلال شيء قانون، هذا القانون اللي هو 60 في 0.074 في Q3 في EB4 ناقص اي افتر. احنا هاي ما نعرفها ايش قد، هاي ما نعرفها ايش قد، هاي ما نعرفها ايش قد، ذن 3 شغلات ما نعرفهن، لازم شنو؟ نستخرجهن وحده. زين شباب هسه عندي انا لازم معطيات في البدايه نسجلهن هنا. فالمعطيات ايش منطيها بالسؤال؟ جاي يقول لك انه بيت في 6 اشخاص، يعني سجلنا هنا نمبر اوف بيرسون اللي هو 6 اشخاص سجلناها. وراها شباب ايش عندي اني؟ عندي الاوت دور، بس خليني اشوف لك التصوير هنا مفتوح. تمام، لان مرتين صورت وتصوير ماكو. فقلت لك انه هسه ايش عندنا؟ نمبر اوف بيرسون اللي هو 6 اشخاص موجود عندنا. الاوت دور تمام اللي هي الاير، الدي بي تي مالتها الدرجه يعني دراي بيلد تمبرتشر، درجه حراره منو الجافه، دراي بيلد تمبرتشر مال منو؟ الاوت دور. زين الاوت دور العفو المن نستخدمه الكيو 1. مثل ما هسه انا شريت من عندك شباب، انت اول ما تبدي المثال اريد من عندك شغلتين او شغله واحده عمي مو شغلتين. فالشغله الاساسيه انه هاي اول ورقه لما حكينا بيها التصميم هذا مالتنا، فهاي 3 قوانين اللي هي هذا وحده 2 3 اريد تحفظها مثل اسمك، لان هن ذني هاي راح نستخدمهن، ماكو غيرهن راح نستخدمهن. تمام شباب؟ وهذن هاي الشغلات اللي يقول لك انه اذا قال لك ميكسينج اللي هو باعتباره كيو 3، الاكستيريور او الاوت دور اللي هو كله خارجي باعتباره اللي هو كيو 1، واقدر استخرج كيو 1 اذا اعطاني بنتريشن التهويه في عدد الاشخاص اضربهم يعطيني الكيو 1. تمام؟ هسه هاي بدك تحفظهن، ما يقدر ارجع بيهم بعد. هسه هاي بس وقف الفيديو دقيقه احفظ ذني ونرجع. زين الكيو 2 اللي هو ريتيرند اور اندور، تمام، اللي هو العائد او شو اسمه او الاندور الداخل. زين هاي شنو؟ هاي كيو 2 الكل وحده من عندهن. هاي شنو؟ هاي جاي شو يقول عليهن اللي هو الهواء الداخل الخارج، هاي الكيوات. زين بيا وحدات تنقاس بالسي اف ام، يعني مثلا انا الكيو مالتي مثلا 2400 شنو؟ سي في سي اف ام العفو اللي هي كيوبك فيت بير مينت. تمام؟ زين هسه احنا شنو عرفنا؟ هاي ليش وحدات هاي نستخدمها السي اف ام؟ بس بمنظومه التكييف والتبريد. تمام؟ فاستخدم هاي الوحدات السي اف ام لما استخرج كيو 3 كيو 1 كيو 2 هاي وحداتها. خاف يعني بذاكرها هنا، هسه راح تشوفون بالمثال ان شاء الله، فراح تقول هاي منين جت الوحدات، فوضحت لك هسه وحشيت لك عنها. فنجي لهنا شباب هسه احنا للمثال مالتنا. قلت لك لازم شو نسوي؟ دائما اريدك تسجل لي مثل شوف هاي الخط هنا، هاي المعطيات هنا سجلهن، عم ما تدوخ ما ترجع بالسؤال، السؤال به هو اكثر من شغله، فاذا انت ما تكتبهن يمك على جهه وتعرف كل وحده بيهن فراح تدوخ لما تريد ترجع. تريد مثلا شد يعني تريد تاخذ مثلا الدي بي تي مال كيو 1 ترجع يصير عينك مثلا شو اقول لك، تجي هنا الدي بي تي مال الاندور اللي هو مال كيو 2 ايش قد هي 75، فبدل ما تاخذ 95 راح تاخذ 75 للكيو 1 وراح يصير عندك خربطه. فلهذا من بدايه السؤال اريدك تقسم لهذا التقسيم اللي هو الاوت دور اللي هو باعتباره كيو 1، الدي بي تي مالته درجه حراره جافه اللي هي 95، والويت بيلد تمبرتشر درجه حراره رطبه اللي هي 75، فزدناها هنا. زين الاندور، هذا الاندور شنو باعتباره؟ اللي هو الكيو 2، الكيو 2 دراي بيلد تمبرتشر والويت بيلد تمبرتشر اللي هو هم ذاكر كيان هنا. شوف بعض هنا عندك. تمام؟ هاي هنا بعدين وراها فارزه. الدراي بيلد تمبرتشر 75 والويت بيلد تمبرتشر 58. فاذا وراها الميكسينج. تمام؟ الميكسينج وراها الكيو 3 يعني في الهواء المختلط الكيو 3. فالدي بي تي منطي هنا ايش قد منطي شباب؟ منطي 76. فمثل ما قلت لك اثناء الشرح بالخطوات يعني خطوات الحل لما حكيتك اياهن قبل هذا الفيديو، قلت لك يابا انه بالميكسينج شو يعطيك؟ دي بي تي يعطيك اياها والدبليو بي تي مثلا ما يعطيها، او يعني شنو المختصر مال كلامي هسه؟ انه يعطيك وحده والثانيه مجهوله. تمام؟ وحده معلومه الثانيه مجهوله. هسه حتى لما نطلع باع الامثال بالاي بي 4، شوف هذا الامثال بالاي بي 4 عندنا الدي بي تي بس الدبليو بي تي نحتاجها، فاذا نستخدم هذا القانون عم نطلعها. تمام؟ فاذا هو شو يعطيك وحده مجهوله، العفو يعطيك وحده معلومه والثانيه طلعها مجهوله. تمام؟ اللي هي تستخرجها لازم. فاذا هسه طالع فقط الدي بي تي. زين هسه احنا نرجع لقانوننا. هسه هاي المعطيات سجلناها، وكذلك انطاك البنتريشن اير اللي هو 20 سي في سي اف ام على اليمن لكل شخص لكل بيرسون. تمام؟ كل شخص. زين احنا البنتريشن
شنو هي هاي باعتبارها دلاله على شنو؟ على كيو 1. زين الكيو 1 شلون اقدر استخرجها؟ قلت لك اضرب انا اذا اعطاني بنتريشن اضرب البنتريشن لكل شخص اضربها في عدد الاشخاص، تمام، عم تصير بس وحدات سي اف ام، عم يطلع شنو؟ الكيو 1. زين الكيو 1 هو قلت لك علما دلاله هاي البنتريشن. فالبنتريشن شلون اقدر استخرج العفو الكيو 1 شلون اقدر استخرجه؟ من خلال البنتريشن مطيني 20 سي اف ام لكل بيرسون. في انا عندي كم شخص؟ ف 6 بيرسون، فانا هذا البيرسون يروح البيرسون، تمام، و20 في 6 يطلع لنا 20 سي اف ام، تمام. هاي طلعت لنا الكيو 1 معلومه. زين الكيو 3 انا جاي هو هنا بالقانون الاساسي مالتي جاي استخرجها. زين هسه احنا نجي واحده قلت لك القانون مالتنا هذا الكونديشن، مثلا المجهولات 1 2 3 شلون نستخرجهن؟ هسه نشرح لك اياهن. فاذا الكيو 3 قلت لك عليها استخراجها منين راح يكون؟ الكيو 1 زائد الكيو 2. زين انا الكيو 1 عندي اللي هي 120 طلعناها من هنا. زين الكيو 2 تمام، الكيو 2 شلون استخرجها؟ ما عندي اني، ما موجوده، ما منطيني معلومه عليها، ما يعني ما حاكي لي اي شيء عنها. زين انا شلون هسه راح اقدر استخرج الكيو 3 من يا قوانين؟ من خلال هاي القوانين اللي قلت لك بالبدايه. هسه راح ارجع لك عليهن يعني، وبعد ما اقدر ارجع عليهن. ليش؟ لان انا حكيت لك من البدايه انه شنو لازم تحفظ لي يعني. انا قلت لك انه هسه شلون اقدر استخرج الكيو 3. هذا هنا عندنا معلوم اللي هو 120، بينما الكيو 2 ما عندنا، وهنا هو انا جاي اوجده. فاثنين مجاهيل بالمعادله ما اقدر استخرج يعني واحد من عندهن، لازم هو بس فقط مجهول واحد بالمعادله. زين انا عندي قانونين واحد دلاله الدراي تمبرتشر درجه حراره جافه، واحد دلاله الويت بيل تمبرتشر اللي هو هذا ابو دبليو بي تي. هنا عفوا دي بي تي هنا دبليو بي تي. واضح؟ واحد درجه حراره رطبه هذا هنا، وهنا درجه حراره جافه. زين احنا ذني عندنا اثنين، فهو نفس القانون هذا ينعاد. قلت لك بس هنا تنضاف الدي بي تي مال كل وحده من عندهم، زين ايش وقت استخدم هذا وايش وقت استخدم هذا؟ هسه نجي للسؤال. احنا بس عندنا بدنا 3 قوانين اروح ارجع بيهن ونقدر نستخرج من خلالها الكيو 1 او الدي بي تي او الدبليو بي تي فنستخرج. زين هسه شباب احنا جاي نستخرج الكيو 3. فليش استخدمنا ابو الدي بي تي؟ ليش استخدمنا مال كل يعني دي بي تي؟ هسه لو نجي هنا الدي بي تي مال كيو 3 معلومه، هاي معلومه. الدي بي تي مال كيو 1 معلومه، هاي دي بي تي مال كيو 1. الدي بي تي مال كيو 2 معلومه، هاي معلومه. اذا هسه 1 2 3 1 2 3 معلومات. الكيو 1 انا عندي معلومه، هاي اقدر استخرجها هسه من خلال المعادله. اذا يبقى فقط المجهول الوحيد اللي هو الكيو 3. احنا لو اجينا واخذنا قانون ابو الدبليو بي تي مو ابو الدي، مو هذا ابو الدي، خلينا ناخذ ابو احنا يابا احنا هسه نوقع على العله. شنو ليش احنا اخذنا ابو الدي بي تي؟ لو اجينا اخذنا ابو الدبليو بي تي صحيح. فابو الدبليو بي تي هسه عندك هنا الدبليو بي تي مال كيو 3 معلومه، هاي دبليو بي تي معلومه ما معلومه مجهوله. اذا والكيو 3 مجهوله، فراح يصير عندنا مجهولين بالمعادله. فاذا ايش راح يصير عندي اني؟ راح يصير عندي خلل بالمعادله، يعني ما اقدر استخرج من عنده شيئين، عندي مجهولين، فراح تصير معادلات هوايه وما تؤدي لي الى حل مناسب او شيء يعني فد شغله نستخرجها من عنده. فاذا انا بس اطلع شيء من معادله اللي هو شنو؟ الكيو 3. قلت لك ما دام الدي بي تي مال كل وحده من عندهم معلومه، فاذا استخدم هذا القانون ابو الدي بي تي. زين استخدمنا هذا القانون، حلو. اجينا هنا قمنا نعوض الكيو 3 احنا نستخرجها علامه استفهام عليها في الدي بي تي مالتها مال الكيو 3 اللي هو 76. اجينا هنا خلينا 76. زين بعدها شباب الكيو 1 ايش قد قيمتها؟ هنا طلعناها 120، فاجينا هنا خليناها 120. زين الدي بي تي مال الكيو 1 اللي هو 95، هذا 95 زائد الكيو 2 مجهوله. اذا هسه راح تقول لي شو صار مجهولين، فهاي اقدر اسويها يعني في المعادله بدلاله كيو 3. تمام، دلاله كيو 3 يبقى بس الكيو 3 المجهول الوحيد. زين هسه خلينا نجي للدي بي تي مال كيو 2 اللي هو هذا 75، هذا 75. زين هذا شلون استخرجناها؟ شلون صارت يعني كيو 3 ناقص 120؟ ايش عندنا احنا بقى شباب؟ هسه هذا كيو 3 اللي هو كيو 1 زائد كيو 2. هسه لو احنا نريد نستخرج الكيو 2 فايش تصير؟ اللي هو الكيو 3 ناقص الكيو 1 صح؟ معادله الرياضيات مال اول متوسط شو اقول لك يعني عليهم. قلت لك هسه هذا الكيو 2 الكيو 2 العفو مو نريد نستخرجه، فنقول كيو 2 ايش قد يساوي لنا؟ اللي هو هذا الكيو 1 يروح يم ذاك يعني بصفه، فالكيو 3 هو موجب، فناقص الكيو 1 يعني رجعت لكم الى اول متوسط حتى الاشاير، فطلعت لنا هاي المعادله شباب هاي. فاذا الكيو 3 اللي هو مجهول عندنا، الكيو 1 اللي هو 120، فكيو 3 ناقص
120. فاجينا هنا قلت لك الكيو 3 ناقص 120 هاي سوينا هالمعادله على اساس من؟ على اساس هاي المعادله الاصليه مالتنا. واضح شباب؟ هسه الكيو 2 منين جبناها؟ الكيو 3 ناقص 120. فاحنا وين ما نوجد كيو 2 نعبر عليها بالكيو 3 ناقص 120. فعندنا هنا كيو 2 اشير لك عليها بالدائره. فشنو شدل عليها يعني او شلون يعني نقدر شنو نعبر عنها؟ نعبر عنها بالكيو 3 ناقص 120. كيو 3 ناقص 120 هنا فقط. هسه بقى المجهول الوحيد اللي هو الكيو 3. فاوجد الكيو 3 من خلال هاي المعادله، تمام، ومن خلال هاي الكيو 3 بس مجرد اخليها هنا يطلع لنا الكيو 2. وضحت؟ فالكيو 3 من خلال هاي المعادله بس مجرد بالحاسبه عندك يعني تطبق هاي الارقام يطلع لك 2400 سي اف ام. تمام زين. هاي شنو؟ هاي طلعنا الكيو 3. احنا نجي نخليها الكيو 3 هنا ننقصها من ال 120. اجي ايش راح يطلع لنا؟ راح يطلع لنا منو؟ الكيو 2. شوف مثل ما انا مسوي هسه كيو 2 يساوي لنا كيو 3 اللي هو 2400 ناقص 120 الكيو 1 هي طلعناها من البدايه. فاذا طلعنا كيو 2 2280. اذا شباب هسه احنا سوينا، فاحنا بالبدايه طلعنا كيو 1 والكيو 2 والكيو 3. زين هسه احنا شنو هاي؟ احنا وصلنا لكيو 3 طلعناها ما عندنا اشكال بيه. ليش طلعنا كيو 1 والكيو 2 وياهن؟ راح نستفاد من عندها هنا بالانثال بالاي بي 4 والاي افتر. زين هسه الانثال بالاي بي 4 شو راح نستخرجه؟ خلينا نشوف يا بالخطوات مالتنا. قلت لك خطوات اساسيه وثابته. يا بالانثال بالاي بي 4 ايش يحتاج الانثال بالاي بي 4 عمودي يعني نروح به للمخطط. تمام ايش يحتاج؟ يحتاج قيمه الدي بي تي مال كيو 3 اللي هي دراي بيب تمبرتشر درجه الحراره الجافه مال منو؟ مال كيو 3 اللي هي هاي معلومه عندنا موجوده بالسؤال. هاي مال كيو 3 معلومه. ويريد الويت بيب تمبرتشر درجه حراره رطبه. يابا هاي درجتين الحراره بس نستخرجين وين نروح بيهن للمخطط؟ عمود شنو نوجد الانثال بالاي بي 4. اذا هسه شباب من الاخير ايش يحتاج الانثال بالاي بي 4 عمود استخرجه؟ يحتاج هاي القيمه مال دي بي تي مال كيو 3 والدبليو بي تي مال كيو 3. واحده من عندنا المعلومه الثانيه مجهوله نقدر نستخرجها من خلال هذا القانون. تمام هذا القانون نقدر نستخرجه من عنده اللي هي الدبليو بي تي. زين هذن هاي القيمتين بس تطلعهم وين تروح بهن المخطط. اسقط هاي القيمتين بالمخطط يطلع عندنا الانثال بالاي بي 4. زين هسه شلون راح هنا اول شيء شلون راح ايش تحتاج اول شيء يعني مو قبل نروح المخطط. فعندنا اول شيء دي بي تي نحتاجها. زين عندنا موجوده اوكي 76. زين دبليو بي تي ما عندنا احنا مجهوله ما نعرفها. فشلون راح نستخرجها؟ قلت لك شباب هن 3 قوانين. هسه هم ارجع لك. تمام هم ارجع لك هنا. قلت لك هن 3 قوانين 1 2 3. تمام قلت لك هاي نروح نرجع عليهن دني ما عندنا اشكال بيهن يعني سهلات كلش بسيطات. فشباب هنا نرجع لوين هسه وين الاي بي 4 اخذ الاي بي 4. فقلت لك القانون احنا هذا مال دبليو بي تي العفو منين نقدر يعني نستخرجه الدبليو بي تي؟ هذا ابو الكيو 2 ابو الكيو 3 العفو يساوي لنا كيو 1 زائد كيو 2 اكيد مو هذا. اذا ابو القانون هذا مال الدبليو بدلاله الدبليو بي تي. ليش بدلاله الدبليو بي تي؟ احنا جاي نستخرج الدبليو بي تي للكيو 3 حلو وجاي نستخرج دبليو بي تي وصلت. فماكو غير هذا القانون ابو دلاله الدبليو بي تي نقدر نستخرج من عنده شنو دبليو بي تي للكيو 3. تمام زين هسه الكيو 3 احنا قلت لك معلومه اللي هي استخرجناها 2400 قبل شويه جبناها هنا هاي الكيو 3. زين وراها شباب الدبليو بي تي هو احنا جاي نستخرجها مال كيو 3. اذا المعلومه اللي عندي انا الكيو 1 اللي هو 120 بالبدايه السؤال طلعناه. الدبليو بي تي مال كيو 1 هاي الدبليو بي تي مال كيو 1 اللي هو هذا دبليو بي تي مال كيو 1 75 خليناه هنا 75. زين زائد الكيو 2 هنا استخرجناه اللي هو هذا 2280. وعندنا في دبليو بي تي اللي هو مال منو؟ مال كيو 2. يلا الدبليو بي تي مال كيو 2 بعد دبليو بي تي مال كيو 2 اللي هو هذا 58. جينا هنا خلينا 58. اذا هسه المجهول الوحيد فقط اللي هو هذا دبليو بي تي. مجرد انا بالحاسبه ادق الارقام راح يطلع لي دبليو بي تي اللي هو 58.85. اذا انا عندي الدي بي تي والدبليو بي تي اللي قلت لك عليه ان ذن اثنين نحتاجن عمود اروح بهم للمخطط شباب اللي هي دبليو بي تي والعفو الدي بي تي والدبليو بي تي احتاج قيمتها الاثنيناتها عمود اروح بهم للمخطط. نذهب بعد معرفتهم نذهب بهم للمخطط. تمام نذهب للمخطط بهاي القيمتين. فاذا ايش راح استخرج اني؟ الانثالبي الاي بي 4. تمام شباب يعني وضحت. زين هسه راح تقول لي شلون طلع 25.7؟ هسه راح اروح لك المخطط واوجد لك الانثال بالاي بي 4 اعلمك على خطوات مال المخطط. فشباب من خلال هسه ايش عندي اني؟ الدي بي تي والدبليو بي تي مالت من؟ مال كيو 3. واضح شباب؟
فانا ايش عندي الدي بي تي الكيو 3 جت كان 76. زين دبليو بي تي استخرجناها من هنا اللي هي 58.85. فمن خلال ذن الاثنين الشغلتين الدي بي تي والدبليو بي تي اللي هي دراي بيلد تمبرتشر والويت بيلد تمبرتشر اذهب به للمخطط. عمود شو استخرج الاي بي 4 الانثالبي البي 4. تمام. زين شلون راح استخرج الانثالبي؟ هسه شوف المخطط شلون راح نستخدمه. فهذا لما نستخرج الانثالبي البي 4 كلش سهل وواضح ما بي شيء. فقلت لك هسه احنا ايش عندنا هنا بالمخطط؟ عندنا هنا دراي بيلد تمبرتشر اللي هي دي بي تي والويت بيلد تمبرتشر. هسه هذا الدراي بيلد تمبرتشر تمام اللي هذا هنا ارقامه ها شوف من 20 لحد 110. زين وعندك وين الويت بيلد تمبرتشر اللي هو هذا شباب هذا راح يكون تمام. هذا ويت بيلد تمبرتشر اللي هو راح يكون خط وين يعني نقدر هنا نمثله بهذا الخط المايل. اوكي هذا الخط هيك مايل. زين هسه احنا شنو عندنا دراي بيلد تمبرتشر ايش قد كانت قيمتها اللي هي 76. نجي لهنا هاي 70 71 72 73 74 75 العفو هاي 75 اي هاي 76 تمام 75 هاي هسه هنا 70 71 72 73 74 75 هاي 76. زين هسه احنا جد دراي بيلد تمبرتشر اللي هي 76 يا جرينا خط هيجي مستقيم صاعد لي فوق. حلو هذا بالبنفسجي جريناه ما عندنا اشكال بيه. زين وراها احنا هاي شنو هاي دراي بيلد تمبرتشر. زين الويت بيلد تمبرتشر اللي هو هذا الويت بيلد تمبرتشر اللي هو هذا خط الماي منه. ايش قد كانت الويت بيلد تمبرتشر طلعناها 58.8. نجي لهنا هاي 55 56 57 58 59. زين قلت لك 58.8 يعني بين 58 بين 59 58.8 يعني هاي قريبه على 59 هذا الخط الاصفر. فاجينا رسمناها بخط يعني مستقيم ما عندنا اشكال بيه وقاطعناه وين عند هاي النقطه ويا من ويا الدراي بيلد تمبرتشر الخطين الويت ويا الدراي تمام قاطعناها هنا اثنيناتهم. وهاي هم نقدر من خلال هسه احنا مو هذا الخط هو نكمله يعني على طوله من هنا. فنجي لهنا نرسمه وش راح نوجد؟ راح نوجد الانثالبي من هو البي في فوق العفو الانثالبي البي 4. زين شلون طلعنا هسه الانثالبي البي 4؟ قلت لك احنا شغلت يعني دراي بيلد تمبرتشر والويت بيلد تمبرتشر. اجينا هذا الخط هيجي وهذا منها هم هيجي 58.8 فقاطعناها. هذا مجرد هذا نكمله لي فوق بس مجرد كملته لي فوق طلع لك منو الانثالبي البي 4. زين انت منها كملته بقى هذا منها هيجي وجريته خط لهنا. زين فعندك هذا 24 ونص 25 لهنا تمام. هسه كله نصاص النص انه 25 بوينت. هسه هاي 25.5 26. زين هذا هنا ايش قد هذا الخط الاصفر. هسه نجي وحده على كيفنا يعني. هسه هذا 25.5 هنا 26 هذا 27 مو 27 يعني هسه مو 25.5 هنا بوينت 6 هنا بوينت ايش قد يعني 25.7. واضح شباب 25 صار 0.7. هسه مثل ما احنا هسه شوفنا بملزمه القسم هم طلعت اياها 25.7. فاكو شغله ثانيه شباب انه يعني حبيت هم اوضح عليها العفو بس خليني ارجع لك الرسم. يعني شنو هاي الشغله مثلا اكو واحد يجي شوي هذا الخط مالته مو كلش عدل طلع 25 تمام. نجي نرسم لك من هنا يعني هيجي نوضح لك هيك صار هنا الخط تمام من هنا. او يجي واحد شويه مال هنا 25.4 25.2 25.3 هذا شويه يعني قريب اوكي ما بي اشكال. 25.5 ماكو اشكال. 25.7 يعني بحدود 25. ما اجى قبل قال جاب لنا خط منا من الويت بيلد تمبرتشر هذا منا هيك قاطعه وصعد بيه خط وقال هاي 23. اذا انت اكو عندك حل يعني بالحل غلط. لما جت لل 55 انت كانت الويت بيلد تمبرتشر لما طلعتها خطا وادت الى انه تستخرج الانثالبي البي 4 هم خطا. فاذا انت لازم تكون مركز بيها تمام شباب. انت يعني مركز لما طلعت الدبليو بي تي مركز بيها وبالحاسبه كل ما تخطى بيها وعلى كيفك يعني مو فد شيء قوي او فد شيء يعني ثقيل وانما هي خطين الجرهن طلع لك الانثالبي الاي بي 4. اما الانثالبي الاي افتر شوي هذا راح يكون ب مو صعوبه يعني وانما خطوات ازيد انه ترسم اكثر من خط وتستخرج هنا ترسم خط وتجي منها تقاطع من الاس اتش ار هذا ومن هذا راح تصعده هيك راح يطلع لك الانثالبي الاي افتر. زين احنا هسه بعدنا جاي نحكي وين بخطوات الاي بي 4. فاستخرجنا الاي بي 4 وراها هسه ان شاء الله راح نشرح ونحل شلون نستخرج الاي افتر. واي سؤال او استفسار عن يعني الاي بي 4 فهم يسالوني عليه تمام. هسه طلع عندنا 25.7 مثل ما قلت لك. واذا طلع لك رقم يعني خلينا نقول
اقل بشويه او اكثر بشويه ما عندنا اشكال بيه، يعني مو الا بالملي بنجيبه مضبوط، فما عندنا اشكال بيه. يعني ما راح تتصاف انه مثلا اكو كل الطلاب راح تجرها هيك خط عدل مثل جاي على 25.7 اكو 1.6 اكو 1.4 اكو 1.3، ما عندنا اشكال بيها، وهذا وارد يعني حتى الدكتور يعرفها. هسه هنا ان شاء الله وصلت الفكره مال شلون نطلع الانثال بالبي 4 وشلون سقطناها بالمخطط. فهسه نجي المن الى شرح وحل انه شلون نستخرج الاي افتر عمود يكمل كل السؤال عندنا ونوجد الاير كونديشن. فشباب هسه وصلنا للانثال بالاي افتر. فالانثال بالاي افتر لما اني استخرجه فلازم محتاج الى شنو؟ الى شغلتين شباب. فالشغلتين هاي اللي هي اس اتش ار والدي بي تي، الحراره الجافه شنو الدرجه الحراره او حراره الجافه الخارجه من المكيف. تمام، هاي حراره الجافه الخارجه من المكيف. واكو شغلتين هم محتاجين بعد اللي هن ذني قايل لك عليهن. يعني انا شو احتاج على مود اروح المخطط واوجد الاي افتر؟ احتاج اس اتش ار والدي بي تي، وكذلك اكو شغله ثالثه هنا ما ذاكرها هنا لين ابدا استخرجهن. تمام، فاما هاي الشغله الثالثه هي لين معلومه فما كتبتها وياهن، اللي هي شنو؟ الدي بي تي مال كيو 2 والدبليو بي تي مال كيو 2 هاي معروفه. تمام، موجوده عندنا، والحراره الجافه الخارجه من المكيف والاس اتش ار. هذا لين استخرجهن فكتبت لك اياهن هنا. تمام، كتبت لك اياهن هنا. يعني هن 3 شغلات توصل لنا هذا الاي افتر، الانثال بالاي افتر. تمام، فهسه اول شيء الاس اتش ار شلون اقدر استخرجه؟ الاس اتش ار اللي هو قانون الار اس اتش، تمام، على ار اس اتش زائد الار ال اتش. تمام، زين. هسه شنو احنا خلينا نعرف واحده واحده. الار اس اتش منين اقدر استخرجها؟ هي الحراره التي يبعثها كل شيء معطى بالسؤال، وهي على الاغلب يعني دوخه. هذا جايب لك اياها يعني تقريبا اصعب سؤال خلينا نقول عليه اذا الار اس اتش ما موجود وهو انت راح تستخرجه، فظل تروح وترجع فمطول يصير عليك سؤال. على الاغلب ان شاء الله بكت يعني يعطيكم اياه جاهز الار اس اتش، يعني شلون المثال الثاني معطيكم اياه جاهز. تمام، اما الار ال اتش هم هسه نعرف شلون، بس الار اس اتش شويه مطول يعني بها شغلات تروح وترجع يعني بالسؤال فشويه تطول عليك. اذا هسه خل اقول لك شنو الار اس اتش احنا راح نستخرجها. شنو هي الحراره التي يبعثها كل شيء معطى بالسؤال؟ لازم شنو؟ شكو شيء بالسؤال، شكو شيء بالغرفه، شكو شيء بالمكان اللي انا جاي اصمم بمكيف هواء، شكو شيء يبعث حراره لازم اني اوجد له شنو؟ درجه الحراره مالته. زين، هسه احنا ايش عندنا؟ الار اس اتش اول وحده للاشخاص. احنا مو عندنا اول شيء قال انه اكو 6 اشخاص بالغرفه او بالبيت، ف6 اشخاص بالغرفه انا 6 اضربها في ايش قد شباب؟ اللي هي في 300. تمام، اضربها في 300 فطلع عندنا 1800 بي تي يو اتش. تمام، فراح تقول لي هاي ال 300 يا منين جتي؟ هاي فاحفظها. الحراره شنو اللي يبعثها كل شخص يعني. تمام، الشخص الواحد يبعث حراره قد 300. تمام، هاي لازم تحفظها. ايش قد وحدات بريطانيه 1800 طلعت لنا. زين، وراها الفنتريشن. هسه شنو احنا شلون هاي الفنتريشن وذني جاي نستخدم من وحده شباب؟ انا ايش عندي؟ قلت لك هاي الست اشخاص جيتهم هنا وراها عندي هسه اذن هاي معلومات ما عندنا دخل بها. هاي درجه حراره عندنا الفنتريشن. تمام، التهويه هم راح نجي نستخدمها. زين، هسه التهويه هنا وحده الفنتريشن انا ايش عندي 20. هم كم انا الفنتريشن مالتي ايش قد اضربها؟ اللي هي 20. تمام، 20 انطيني اياها في 6 اشخاص. انا عندي 6 اشخاص موجوده، فال20 في 6. تمام، زين. هسه في قد 22. زين، هاي 22 منين جبناها؟ لازم نروح لهذا الجدول. هسه نرجع لك هنا هذا الجدول شباب. فهذا الجدول نرجع هنا والفنتريشن مالته. هسه اول شغله الجدول شنو هذا؟ 10 3. تمام، زين. انت عليه من اعتمدت قايل لك ديال تمبرتشر رينج، الرينج مالته ايش قد اللي هو راح يحدد لك اياه. تمام، يحدده لك يا لاو ميديوم هاي. زين، هسه شلون احنا عرفنا لاو؟ هسه احنا جاي نستخدم هنا باللاو. زين، شلون عرفناه؟ من خلال السؤال مالتي. وين السؤال هذا مالتي؟ هنا جاي اقول لك ديال تشينج تمبرتشر اللي هو لاو. حلو، نجي هنا او لو. تمام، هذا لو، هذا تمام، لو، هذا لو. زين، وراها ايش عندي اني؟ الانسايد ديزاين تمبرتشر اللي هي شنو؟ تعال نجي هنا السؤال ايش قد راح تكون؟ العفو هسه بس خليني اشوف لك اياها هنا شنو هاي. انا قرأت لك اياها. العفو الاوتسايد انا كتبت لك الانسايد او حكيت لك هنا هسه قلت لك الانسايد. هاي شويه يعني ما مبينه مقصوصه هي، حتى يعني لما تسحبون هاي جداول هم هاي هنا مقصوصه. فهاي الاوتسايد ديزاين تمبرتشر. الاوتسايد من هي عندنا؟ احنا عندنا الكيو 1. تمام، الاوتسايد تمبرتشر اللي هي شنو نختارها؟ هي الدي بي تي مالتها دراي بلب تمبرتشر. زين، نجي لهنا الدراي بلب تمبرتشر مو كانت 95 فنجي لهنا هاي 95. وصلت شباب؟ هذا مال اوتسايد لاو. هسه عندنا وش احنا لو؟ العفو كل ساعه قايل لاو. فعندنا لو انه بعدين وراها شنو؟ مالتنا درجه حراره قد
95 درايب تمبرتشر 95. فاذا نستخدم ذني كلهن هالسنه. هسه عرفت شلون جبنا هاي منين؟ 10 3 درجه حراره مالتنا عم نطلع الار اس اتش. تمام. فنجي نستخدم هذا الجدول. زين بهذا من خلال هذا الموضوع هو على الاغلب الار اس اتش يعطيك اياه جاهز، بس يعني هاي هنا لين ما انطاه جاهز فلازم هم تعرف شلون تستخدم هذا الجدول. قلت لك هسه الفنتريشن وين الفنتريشن؟ هذا موجود هنا الفنتريشن. تمام. اللي هو ايش قد هو راح يكون 22. اوكي ليش احنا استخدمنا 22؟ خلينا هنا احدد لك هم هذا 22 ليش استخدمناه. قلت لك اللي هو العفو 95. فاذا هسه ايش عندي اني 22. اوكي نجي وين نخليها هنا شباب؟ ها هنا في 22. هسه 20 فنتريشن هو شنو؟ ال20 تهويه مالتي في 6 اشخاص في 22 طلع لنا هاي 2640. زين انا ايش عندي وراها بالسؤال؟ خلينا نشوف لكم اياها. كملنا هسه هذا شباب، كملنا هذا الفنتريشن. وراها عندي ويندو شبابيك. ايش عندي نوعيتها؟ ريجولار سنجل جلاسز انسايد شادينج. زين هسه ايش عندي اني؟ هذا النوعيه مالتها. نجي احنا الجدول مال شبابيك هذا خاص بجدول شبابيك. جاي اقول لك انسايد شادينج. حلو. من الساعه قلنا انسايد شادينج اللي هو هذا، يعني لا هذا ولا هذا ولا هذا يعني شنو هسه اول واحد هذا انسايد شادينج. زين ايش عندنا؟ قايل لك ريجولار صح لو مو صح؟ نجي هنا وحده ريجولار سنجل جلاسز انسايد شادينج. هسه انسايد احنا عرفناه حددنا هذا. تمام حددنا هذا انسايد شادينج. ايش قايل لك ريجولار سنجل كلاسز. زين هو ما قايل لك لا ريجولار هاي الدبل ولا قايل لك هذا الهيت، قايل لك هذا نستخدمه هنا. نستخدم مال ذني اول شيء الاتجاهات مالتنا شمالي جنوبي ان اي. تمام. الدبليو الاي الاس العفو. فشنو لازم هنا ذني نعرفهن فنستخدم. هسه احنا هنا نجي لهنا. تمام. يعني ما نجي لهذا وهاي النوعيه نستخدم ذني ولا نجي لهذا. فاذا هسه حددنا وحده هنا انسايد شادينج ذني وحده 2. تمام. وياه هو جدول من هذا يخص الشبابيك. تمام. خاص الشبابيك اللي عندنا الويندو اللي هي مصنوعه من تعرف جلاس. تمام. نجي لهنا صح نرجع لك للسؤال. فايش قايل لك انه انا عندي شنو 120 ويست. تمام. هذا باتجاه الويست. زين العفو 130 باتجاه الويست. هو عندك 145 باتجاه من النورث ان دايركشن و200 بالايست. تمام. فكل واحدة اتجاهها. فجيت انا سويت لك هنا يعني سويت لك اياها بشي مرتب الاي والدبليو مال الاتجاهات والان. تمام. جينا هنا ثبتنا هنا الاتجاهات مالتنا لان كل واحدة يطلع الار اس اتش مالتها. زين الاي هسه تجي وحده هاي 77 منين جبتها الاي؟ نجي للجدول مالتنا يابا الاي. نجي لهنا الاي. فاذا الاي وين انا عندي؟ جا اقول لك الاي عند الدبليو ايش قد راح يكون هذا الاي عند الدبليو؟ ما قايل لك الان اور شدد ولا الان اي هاي اتجاه الان اي او الان دبليو الاس اي والاس دبليو. هو ما قايل لك ذني، قايل لك فقط اتجاه الاي عند والدبليو. مو قايل لك اس اي، لا الاي والدبليو. حلو. مو نقطه اس اي شمال جنوب يعني مو هيك هذن الاتجاهات، لا جا اقول لك فقط الاي. فاتجاه الاي ايش قد راح يكون 77. كذلك الدبليو هم 77. فنجي هنا الاي والدبليو قبل نخليه هنا 77. واضح شباب؟ هنا هاي 77 هنا 77 هنا الان 19. منين جبنا الان 19؟ فهسه راح نوضح لك هنا الان منين جبناها 19. هذا الان. تمام. الان ايش قد راح يكون 19. صار واضح؟ زين احنا شنو نزيده من هاي القيم. تمام. احنا ايش عندنا اول شيء الاوت دور ديزاين تمبرتشر ايش قد هو راح يكون شباب؟ اللي هو راح يكون 95. صحيح مثل ما احنا من ساعه هم حكينا عليه اللي هو 95. صار واضح؟ هسه نخلي اوضح لك هنا هاي 95. وش انا نوعيه الجلاس مالتي شنو سنجل لو دبل؟ اكيد هو ايش قال لك بالبدايه السؤال؟ قايل لك هنا سنجل. تمام. هاي سنجل. حلو شباب سنجل. نجي هنا سنجل كلاسز ايش قد راح يكون؟ ازيد من كلهن 12. حلو. ازيد من الان والدبليو والاي كلهن زايد بعدها 12. هذا شيء ثابت شباب يعني تحفظه تفهمه بعد هو شيء ثابت. انت هاي جداول انت شلون تطلع الار اس اتش بهاي الطريقه شيء ثابت. عمل ما دوخك ولا تدوخني. تمام. الار اس اتش من خلال هاي انت 77 هاي جبناها من البدايه 77 هاي و19 جبناها من ذاك الجدول الفوق. زين وهاي 12 قلت لك من دني من هذا الجدول الجوي حددنا انه هي الانسا مالتنا الاوت دور الدرجه الحراره الخارجيه مال كيو مال قد هي 95. تمام. اللي هي هاي صار اشوفها. تمام.
هاي الاوت دور كيو 1 ايش قد درجتها 95 تمام. نجي لهنا شباب فهاي 95 خليناها زين. نوعيه مالتنا سنجل كلاسز واللي هي 12 فاضيف الكل دني مال الان والاي تمام اللي هي هاي الان والاي والدبليو كلهن شو اضيفهن ايش قد 12 فاضفنا لهن 12. صار واضح شباب؟ هسه هاي ضفنا لهن 12 يعني شيء ثابت هاي شباب باعتبار شلون هذا القانون جاء طبقه مال بدايه الموضوع الاول. ف 12 على 12 على 12 والمساحه منطيك هي انه الاي منطيك اياها بالسؤال. شوف باع منطيك هاي المساحات مال 130 مال كل اتجاه هاي من للويست اما 145 للنورث وال200 للإيست ان دايركشن يعني باتجاه الإيست تمام. فكل وحده اتجاهها منطي مساحتها يعني تمام. هاي مساحة 1 2 3 فكل هاي شوف 77 زائد 12 نضربها في 200 هنا ضرب يعني حاصل ضرب اوكي. خلينا اسجل لك اياها هنا حاصل ضرب هنا حاصل ضرب يساوي تمام. فيساوي فهمت شلون؟ هسه الار اس اتش مال كل وحده طلعناهن مال الاتجاهات هاي الاي والدبليو والان زين. الوود دور فانا الوود دور هسه زين راح تقول لي شنو هاي الوود دور منين جبتها؟ نرجع هنا للسؤال مالتنا كلها نجيبها من السؤال وحده. هسه نقطة 3 هاي مال ويندو الشبابيك دني كلها كملناها ما عندنا شيء بعد بيهن حلو صح. هاي النقطة 2 و3 البنتريشن والويندو كملناها. نجي للوود دور ايش قد مساحتها 88 في التربيع تمام فوق التربيع زين. هسه هاي شنو هاي الوود دور زين. الوود دور احنا هاي 88 لازم اصححها اضربها في فاكتور. الفاكتور منين اجيبه؟ قلت لك من هذا الجدول. هسه هذا الجدول الكلاسز ما علينا بيه الزجاج زين. هذا جدول المن هذني هاي الشغلات احنا مال بناء نستخدمها الوود دور زين. الوود دور وين راح نلقاها هاي هنا شباب هاي الوود دور زين. قلت لك احنا قبل شويه لو 95 وش قد الوود دور 14 صح لهم صح. نجي هنا 88 هم ضاربين في 14 اذا طلع لنا 1232 وحدات بريطانيه. الوول مانساري الماسوناري فوين هذا راح نلقاه الوول الحائط هم راح نلقاه هنا بهاي الجدول هم نفس جدولنا مال 10 3. فاحنا وين عندنا الوول شباب هذا الوول نجي هنا وحده هذا يقول لك الوول اند دور زين. الوول شنو؟ ماسوناري تمام هذا زين. شنو نوعيته؟ خلينا نجي للسؤال. شوف هسه الدور كملناه وول ماسوناري بريك بلاستر تمام اللي هو مساحته 190 ف 190 اضربها في فاكتور زين. الفاكتور قلت لك منين جاي؟ من هذا الجدول اللي هو نوعيته شنو؟ ماسوناري بريك بلاستر زين. هسه نجي لهنا العفو نجي للجدول هذا الجدول مالتنا. ايش قلت لك انه بلاستر صح بلاستر او بلين ايش قد راح يكون مالته الفاكتور 9.7 اضرب فيه فنضرب بال 9.7 تمام. نجي لهنا ما عندنا اشكال بيه فال 190 مساحته نضربها في 9.7 يعني فاكتور يطلع لنا نصححه فطلع لنا هذا الناتج تمام. هسه السيلينج زين. السيلينج هم كذلك نروح للجدول فقلت لك انه هذا الوول اند دور هنا السيلينج اند روف تمام. فالسيلينج ايش قايل لك السيلينج هو مذكور بالسؤال هسه اشوف لك اياه. السيلينج تمام. السيلينج شنو؟ ابو 4 انج كونكريت ريزوليوشن لايت تمام لايت حلو. هسه وضحت وياي. تعال هنا نرجع هنا هذا السيلينج فراح يكون هذا ابو 4 انج تمام. فقايل لك هنا دارك هذا اور لايت فاحنا شنو جاي نستخدمه؟ جاي اقول لك مستخدم بالسؤال لايت فنجي له 2.4 فاضرب هم كذلك المساحه في 2.4. نجي هنا شباب فضربنا السيلينج قال لي ها مساحتها في 2.4 طلع لنا هذا زين. الميتال دور هم نرجع للسؤال مالتنا احنا نرجع وحده بقى شباب. احنا وحده جاي نستخدمها نروح بيها نصححها فقط. هسه شنو ميتال دور ما دام نطاك اليو فنستخدم شباب هذا القانون مال يو في الاي في الدلتا تي تمام. اذا انطاك اليو اخذها ملاحظه من عندي اذا شوف شكو شيء مثلا هاي الميتال دور ما تروح للجدول تضرب هاي ال 44 في فاكتور ما دام انطاك الفاكتور هذا اليو تمام. فايش تستخدم يا قانون؟ تستخدم هذا القانون مال شنو؟ مال اليو في الاي في الدلتا تي. تتذكره مال الموضوع الاول مالتنا اليو في الاي في الدلتا تي. صار واضح؟ زين. هسه شو راح احنا قلت لك انا عندي اليو اللي هو 0.42 اما الاي اللي هو 44
44 هذا هنا معطيناه. زين ايش عندنا بعد؟ الدلتا تي. الدلتا تي تجيبه مال منو؟ مال كيو 1. حلو، دائما نحفظها مال دلتا تي مال كيو 1 اللي هو 95 ناقص 75. واضح شباب؟ هسه نجي هنا مثل ما موضح عندك هنا 0.42 قلت لك هو جاهز. اليوم نطيب السؤال، وال 44 هي مساحتها، والدلتا تي اللي هي 95 ناقص 75 مال كيو 1. فاذا طلع لنا 300. هذا شغله يعني، هاي الشغلات شباب ثابته يعني، انت خاف تدوخ بيها، هاي ثابته تمام. بس هو على الاغلب هسه هذا احنا كل هذا جاي نطلع ار اس اتش مال كل وحده، وبعدين كلهن هاي شوفوا ذني من هاي من بدايتها الاولى، هذني هذني بعد ذني شباب ذني كلهن نجمعهن تمام، يطلع لنا الار اس اتش. بينما هو يجيك مرات يعني بالسؤال الثاني، وهو دائما يجيب هم بالمدات والفاينالات، وهسه راح نشوف سؤال ان شاء الله نحله جاي فاينل، وهم نفسه جاي مد بس على غير ارقام يعني. فاحنا بس حلينا سؤال واحد، وسؤال نتوقع خليه عليكم او ما عندنا اشكال بيه يعني، هو نفس الفكره نفس الترتيب كل شيء نفس الشيء، بس تغيير ارقام، واحد مد واحد فاينل. بس شنو الفكره مالته؟ انه الار اس جابها جاهزه، ما يظل يعني انت تعال طلع من هنا وتروح وترجع للجدول، يعني جاب لك اياها جاهزه، فدوخه هاي تصير صعبه عليك. اذا هسه اللايتنج هسه شنو احنا كملنا مثل دور، وين جينا اللايتنج اند كيتشن تمام. بس احنا هم كذلك احنا مو قبل جينا اللايتنج اند كيتشن، زين منين جبناها اللايتنج؟ قلت لك انت وحده كملت هاي اجت للمثل دور، كملت المثل جت لللايتنج اند كيتشن، قد هي 2500 واط اللي هي منطيك يعني كامله جاهزه تمام. بس الواط تحولها الى شنو؟ يعني ما تروح تضربها شباب تروح تجيب فاكتور وتضربها، وانما بس فقط فاكتور تحويل. شنو فاكتور تحويل؟ هسه نشوف لك اياه. انت جاي تحول من واط الى وحدات بريطانيه، شلون راح تحول هنا واحد شباب؟ هنا من واط الى وحدات بريطانيه للتحويل. هذا مو فاكتور جبناه من الجدول تمام. هاي 3.4 مو رحنا الجداول هنا هذا الجدول وجبنا من عنده 3.4 لو دور من الباكر ما تلقى هي كيتشن وما ادري شنو. فهاي ما التحويل منطق اياه هو تمام، منطق اياه جاهز الواط، بس تحوله يطلع لك 8525 وحدات بريطانيه. زين انت ذني قلت لك راح تجمعهن كلهن شباب، ثاني راح كلهن تجمعهن ايش قد يطلع لك؟ يطلع لك 5709.8. زين انت هذا كله كامل شو راح تسوي له؟ تضربه في 0.75. زين ليش ضربته في 0.75؟ تجي هنا ايش قايل لك بالسؤال؟ هاي كل شيء احنا ذاكرناه يعني، مو من يمي انا جاي اطلع الخطوات. قايل لك يابا انه هذا يوز تمبرتشر سوينج فاكتور، يابا استخدم لي هذا الفاكتور، اضرب لي يعني الار اس اتش بي تمام. هذا فاكتور يعني لما تكمل انت تستخرج هذا من الار اس اتش كامل تضربه في 0.75. فاجينا اذا ضربناه في 75 هنا، فيطلع لنا هاي سيجما ار اس اتش. طلعنا هذا وين نحتاجه؟ قلت لك عم نطلع الاس اتش ار. شوف هاي الدوخه كلها عم نطلع بس الاس اتش ار. زين الار ال اتش اللي هي درجه حراره كامله تمام، اللي هم انا كم شخص عندي 6 اشخاص اضربها في 90. قلت لك اما اذا ما انطى يعني مثلا الدرجه حراره كامله 90 يعني ما انطى العفو اي رقم بيها فتفرضها 90. اما اذا انطاك اياها فتضرب العدد الاشخاص في الرقم اللي يعطيك اياه. اذا هنا ما منطيها فافرضها 90 درجه حراره كامله. اذا الار ال اتش اللي هي قد 540. اذا انا ما عندي شيء بالاس اتش ار اللي هو قانون ار اس اتش يعني مع الار اس اتش تمام. ار اس اتش العفو بس خليه تروح ار اس اتش على اليمين على ار اس اتش زائد الار ال اتش. زين الار ال اتش احنا هذا جبناه، والار اس اتش اللي هو هذا جبناه تمام. فبس قسمنا طلع عندنا الفاكتور 0.98. زين هسه شباب احنا ايش خلصنا من اي شغله؟ خلصنا من الاس اتش ار خلصناها. زين الدي بي تي الحراره الجافه الخارج المكيف، هاي سهله هم حكيناها بالشرح لما قلت لك شلون نجيب الدي بي تي اللي هي شنو قانونها؟ دلتا تي شو يساوي لنا؟ الدي بي تي مال اندور تمام. نجي هنا انا اشوفها قدامك عمر تصير مال اندور يا الاندور. هاي الدي بي تي مالتها اللي هاي 75. زين هاي معلومه اوكي ما عندنا اشكال بيها، هاي معلومه اوكي. وين هسه نرجع لها هنا. هاي الدي بي تي اللي هي 75 معلومه حلو، هاي 75. زين وراها الدي بي تي الحراره الجافه الخارجه من المكيف، هاي مجهول. زين دلتا تي منين نطلع هذا دلتا تي؟ زين ما عندي اشكال، عندي قانون يقدر يطلع بيه دلتا تي اللي هو شنو؟ الار اس اتش. الار اس اتش اللي هو شنو؟ هذا 42832.35 العفو، اللي هو هذا كله هنا تجيبه تمام. على اليمين على كيو 3، فالكيو 3 هذا قانون جاهز، هذا راح تجيب من عنده شنو؟ دلتا تي. فمجرد قبل هو طبقته هنا
هنا عندك هذا صار معلوم، يعني هذا الدلتا تي صارت معلومه. ليش؟ عندك ارقام تقدر تطلعها من عند الدلتا تي. والدي بي تي اللي دراي بلب تمبرتشر مال اندور اللي هو عندنا معلوم، هذا معلوم. اذا فقط المجهول هذا الوحيد اللي هو الدي بي تي، الحراره الجافه الخارجه من المكيف. اذا طلع لنا ايش قد؟ 57.16. زين هسه احنا طلعنا الدي بي تي. هسه تعال نرجع لهنا، قلت لك لما نطلع الاي افتر شو احتاج؟ اس اتش ار والدي بي تي، تمام، واحتاج الكيو 1 والكيو 2، العفو، احتاج دي بي تي مال دي بي تي والدبليو بي تي مال منو؟ كيو 2، تمام، احتاجهن. هسه احنا هاي استخرجناها، وعندنا راح هسه نجي هنا، وعندنا شنو؟ الدي بي تي مال كيو 2 والدبليو بي تي مال كيو 2، ومن خلالهن اروح هنا اذا 3 شغلات اروح من خلالهن المن للمخطط، اقدر اوجد الاي افتر. زين شلون راح نوجدها بالمخطط؟ انتبه وياي وركز، تمام، وحده ان شاء الله. هسه راح يعني نشتغلها، ما عندنا اشكال بيها، سهله، كلش سهله شباب. هسه نجي للمخطط. هذا المخطط مالتنا شباب. فالمخطط منين هسه راح نبدي احنا؟ ايش قلت لك؟ قلت لك انا عندي اول شيء من خلال شنو شباب؟ الدي بي تي والدبليو بي تي مالت من؟ وياي؟ ايدك تعرف انه الدي بي تي والدبليو بي تي مالت من شباب؟ مال الكيو 2. هسه هم نرجع لك هنا شوفك مال الكيو 2 شباب. ايش قد راح تكون دي بي تي ودبليو بي تي؟ 75 ب 58، تمام. نجي للمخطط 75 ب 58. نجي لهنا ايش قد انا عندي دي بي تي؟ قلت لك 75. هذا 75 يابا، جرينا خط من هنا لهنا، خط عدل يعني، خاف انت ما واضح قدامك. هذا 75، هاي بالاحمر، تمام. زين والدبليو بي تي شباب هذا ايش قد راح يكون؟ اللي قلت لك هذا من هنا نجي له من هذا المايل، خط مايل، اللي هو قد قال لك انه الدي بي تي اللي هي ايش قد راح تكون؟ 75. دبليو بي تي راح تكون 58. نجي يابا هذا 55 56 57، هذا 58. حلو، فجرينا خط عدل قاطعناه هنا عند هاي النقطه شباب، عند هاي النقطة، واضح؟ زين هسه هاي كملنا أول نقطة من خلال الكيو 1 والكيو 2، العفو، من خلال الكيو، يعني شوي خطأت، من خلال الدي بي تي والدبليو تي مال كيو 2، تمام، مال كيو 2 اجينا صعدنا من هنا، اوكي، هاي شنو؟ الدي بي تي. اما الدبليو بي تي فاجينا هم كذلك من هنا، سوينا شباب؟ قاطعناها عند هاي النقطة، ما عندنا اشكال بيها. نجي للخطوة اللي وراها، من خلال الدرجة الحرارة الجافة الدي بي تي خارجة من المكيف، الخارجة من المكيف ايش قد طلعناها شباب؟ هسه نجي هنا الحرارة الجافة الخارجة من المكيف ايش قد استخرجناها؟ اللي هي 57.1 اتوقع، تمام. هسه نجي هنا الحرارة الجافة الخارجة من المكيف اللي هي 57.16 دي بي تي، حرارة الجافة الخارجة من المكيف. هم كذلك نرجع للمخطط 57.16. نجي لهنا اللي هي هسه هاي 55، هاي 56، هاي 57. زين ايش قلت لك؟ شوف هسه هنا هاي 57 هي 57.16، تمام، 57.16 يعني 57.1، هاي 57 هاي بصفها الواحد، تمام. فاجينا هم جرينا خط عدل، شوف هذا بالملي ومرتب، جرينا. هسه اول خطوه احنا ايش قلت لك؟ خلينا نرجع شوي للخطوات عماد دو. خلينا نشوف الخطين بالاحمر، منين جبنا هاي الخطين بالاحمر؟ قبل الخط هذا بالاخضر وما عليك بيه، تمام. فالخطين بالاحمر هذا وهذا اللي هي شنو؟ هاي دي بي تي، هذا الخط، تمام. هاي دي بي تي، هذا الخط مالتها اللي 75 هو مال منو؟ مال كيو 2. وهذا الدبليو بي تي، هذا الدبليو بي تي هذا مالتنا من هنا، هم جبنا منه خط اللي هو 58 مال منو؟ مال كيو 2. يابا سوينا هذا الخط وهذا الخط، الدبليو بي تي والدي بي تي، سوينا هاي الخطين. هاي اول خطوه عندنا مال شنو؟ مال كيو 2، تمام. قاطعنا الخطين بهاي النقطه. زين الخطوه اللي وراها اللي هذا الخط بالسماعي، هذا منو؟ مال درجه الحراره الجافه الخارجه من المكيف، الدي بي تي، دي بي تي، تمام، حراره جافه الخارجه من المكيف. فاذا ايش قد حراره جافه مال خارجه من المكيف؟ قلت لك 57.16. زين هنا هاي 55، هنا 56، هنا 57، فشوي قليل من يمها هنا هذا خط جريناه. حلو، هذا قبل لا يرسم الخط هذا الاخضر، شوفوا هذا جاي لك عليه، العفو، فقبل لا يرسم هذا الخط من هنا، تمام. نشوف القلم، قبل لا يرسم هذا الخط من هنا. فشباب هسه ايش بقى لنا؟ بس هذا الخط الاخضر اللي حكينا عليه هسه، هذا الخط الاخضر، تمام. هذا منين جانا وشلون راح؟ يعني هو هذا اخر شيء عمود نكمل بالحل ونستخرج الانثالبي الاي افتر، تمام. زين هسه احنا خلينا نشوف الخطوات هم كذلك، نرجع الخطوات، يعني مهم كاتب لك اياها، خافت تدوخ بيها تقول هاي شلون يعني الرسم صار. قلت لك اول خطوه من خلال الدي بي تي
والدبليو بي تي مال كيو 2 يابا رسمنا قاطعنا هيك اوكي، حددنا هاي النقطه مال التقاطع بالرسم. ومن خلال الحراره خارج الجافه من المكيف تمام هم رسمنا خط تمام، وهنا هاي خطين زين. انت ايش راح تسوي وراها شباب؟ هي شلون راح يكون رسم؟ خليني اوضح لك اياه هنا فد شيء بسيط. انت اول شيء مو عندك هذا هيك، العفو، انت رسمت هذا هيجي وهذا هيجي، هاي ايش رسمت؟ هاي اول شيء مال شنو؟ مال الحراره اللي من خلال الدي بي تي والدبليو بي تي تمام، هاي رسمتهن الاثنيناتهن وقاطعتهن بنقطه زين. قاطعت بنقطه هنا قلنا عليها اللي هي هاي. وراها شباب انت ايش سويت؟ ومن خلال الحراره خارج الجافه من المكيف اللي هي شنو؟ الدي بي تي، فاذا هم جيت من هنا خط رسمته. واضح شباب؟ رسمت هذا الخط، هاي شنو؟ هاي حراره جافه خارج المكيف. فانت ايش بقى لك؟ ومن خلال الاس اتش ار، فالاس اتش ار وين راح يكون؟ من هنا يجيك من هنا راح يجيك هاي اكو قيمه من الاس اتش ار، مثلا خلينا نقول 0.98 هنا أنا مثلا خلينا نقول صاير هاي على سبيل المثال. فانت ايش راح تسوي؟ راح من هنا من 0.98 تجي من هنا تمر هيجي وتمر، يعني بحيث هاي من هذا الخط اللي يمر من 0.98 وين يمر؟ يمر بهاي نقطه التقاطع هنا يمر بيها، فيمر ايش راح يسوي لنا شباب؟ راح يسوي لنا هنا نقطه. فهاي النقطه بس مجرد يعني امشي بيها، فهنا ارقام هاي قايله هيجي بالمخطط، فايش راح يطلع لك؟ راح يطلع لك الاي افتر. اتمنى يعني سهله او واضحه عليكم شباب، تقدر ترسمها هنا. راح امسح لك اياها عمود ما تصير خربطه، وهسه راح اوضح لك اياها هم كذلك وين بالمخطط. فهسه وين وصلنا؟ للاس اتش ار، احنا ذني كملناهن صح؟ احنا هاي كملناهن. اول خطوه اللي هي هاي من خلال الدي بي تي تمام، والدبليو بي تي مال كيو 2 رسمنا، ومن خلال هم قاطعناها بنقطه، ومن خلال هاي حراره جافه خارج المكيف، ومن خلال الاس اتش ار. شلون الاس اتش ار؟ قلت لك نرجع للمخطط مالتنا الاس اتش ار. نجي لهنا شباب، فالاس اتش ار راح نجيها الاس اتش ار مالت جت طلعت القيمه الاس اتش ار. الاس اتش ار اللي هي طلعناها 0.98 تمام، 0.98 تقدر ترجع يعني هسه موجوده بالملزمه اللي هي قيمتها 0.98. فهنا هذا الواحد وهنا 95، فهو جاي من هنا من 0.95 96 97 هذا هنا 98 تمام. فجينا هذا خط صغير هيك زين. من خلال هاي 98 فايش راح اسوي؟ راح ارسم خط مثل ما قلت لك قبل شويه. هذا الخط شباب شوفوا وياي، هذا الخط الاخضر يمشي هيجي وين يمر؟ يمر بهاي النقطه مال التقاطع هاي اللي هنا حلو، يمر بهاي النقطه مال التقاطع ويمر لي بهذا الخط. فعلى هذا رسمنا اجينا لهنا زين. فهذا الخط الاخضر تقاطع ويا هذا الخط السماوي بهاي النقطه حلو. فهاي النقطه بس مجرد اطلع بعدها خط راح يوصل لهنا، فاقرا من عندي الاي افتر زين. راح نقرا الاي افتر اللي هو هذا 18، فلهنا 18 لهنا ونص، وهنا لهنا صار 19 حلو. مثل ما هسه هنا بعد 19 هنا 19 ونص هنا 20 حلو زين. هنا احنا هاي 18 لهنا هاي النص وقبلها بنقطه، ف 18 بوينت ايش قد يعني مو 5 18 بوينت. هنا هاي الخط واحد هذا باع قريب من عنده بشويه باع شباب هنا يعني، قبلها بواحد اللي هو 18.4 ف 18.4 تمام عيني شباب. هسه اللي قد طلعنا الاي افتر 18.4. نجي هنا تجي هنا هسه ايش عندك انت شباب؟ عندك الاي افتر، عندك والاي بي 4 تمام. هسه احنا ايش عندنا؟ قانوننا الاساسي العفو. فقانونك الاساسي عندك هنا الاير كونديشن اللي هو 60 في 0.047 في كيو 3 في شنو؟ الاي بي 4 ناقص الاي افتر زين. الاي بي 4 طلعناه اللي هو 27 اتوقع كان بوينت جد، طلعناه على العموم هسه راح اشوف لك اياه. والاي افتر هم استخرجناه هسه 18.4. فاذا هسه هذا معلوم هذا معلوم، هذا كيو 3 هم استخرجناه اللي هو 2400. فاذا بس اطبق يطلع لنا الناتج مال الاير كونديشن اللي هو يعني ايش قد القيمه مالته زين. هسه ايش عندي اني؟ قلت لك الاي افتر طلعنا 18.4 والاي بي 4 اللي هو 25.7 صحيح 25.7 هذا. فمجرد بس اطبقهم بالقانون وبالحاسبه دقهن راح يطلع لي هنا هسه 2400 هاي الكيو 3 وهذا الاي البي 4 وهذا الاي افتر تمام. فايش راح يطلع لنا الناتج؟ يطلع لنا الناتج اللي هو 77,788.8 وحدات بريطانيه. فانا قلت لك انه شو نحولها الى طن، فكل طن قد هو 12,000 بي تي يو وحدات بريطانيه. فايش سواني؟
اقسم هذا على 12000 عمود احوله للطن، فطلع لنا 6.5 طن اللي هو هذا تصميمنا. فلهنا ان شاء الله اكتمل السؤال وما عندنا اي اشكال به، واي سؤال او استفسار عن نقطه معينه او شيء، فانا ان شاء الله اكون متواجد وياكم كل شيء.